في خبرية جديدة. فوت على الشأن العام ببلد مثل لبنان هو انتحار. إنسان كوني، بس بذات الوقت عندي ضعف. إيه أنا معقول هالغرام يخرب لي بيتي؟ إيه، يا بدنا لبنان يا بده يزول لبنان. وعود أقل، نتائج أكثر. نحن بدنا نعمر بلد. فخامة الرئيس عمل فريم مع وقف التنفيذ.